حالتي فقيرة حيل وتعبانه، يعني حتى بعد ما عندي فلوس اشتري دم لهذا الطفل ولا هذا. وكلش يعني حالتي تعبانة، قاعدة بغرفه طين، قاعدة بالحواسم. امور ايجار ما عندي، هذا يعني عندي حتى علاج ما عندي، العالم يرحمون بي. والله احنا قاعدين هسه ايجار. هاي بعد عمال اطلع يوم اقعد لي شهر. غرفة ايش تكفيني انا وعندي 4 جهال. عندي معاناتي ابني نصر الله من ذوي الاحتياجات الخاصة. صرت 45 سنة كبير، فما يعني ماكو شغله تفيدني. انا اريد منك الكل تجيبهم ان شاء الله. ايش قد ما تكون، ايش قد ما يكون العدد، ايش قد ما يكون العدد، وان شاء الله يا ربي خير وبخدمتكم. اكيد انه هو البرنامج هذا هو هدفه سامي، فجبنا هذا العدد من الناس اللي هي محتاجه لراتب الرعاية، وجزاكم الله خير ما قصرتوا والله يحفظكم. اليوم في هذا البرنامج مع الاخ العزيز الاستاذ علي، الله يعزك، مهمتنا وواجبنا هو ان نسهل من خدمات الوزارة وان نيسر وصول كل المحتاجين الى قضاء حوائجهم، لذلك انا اليوم بخدمتكم. الحمد لله رب العالمين اللي الله اعطانا توفيق وحصلنا توقيع وسياده الوزير. ان شاء الله في اسبوع نستلم الكيكارت.